75,000، خشبها صاج محترم، فيشه تحفه. هاي مال بالة تجي من برا، كلش راقيه، مال اطفال، ناسكه حلوه. اشكرك، رحم الله والديك. هاي شلون سعرها؟ 85، ان شاء الله بيها مجال. 85 وبيها مجال. هاي الفيشه صدق عجبتني، يا ريت واحد لو شوية صغير يرجع يلعب. هاي الفيشه 50,000 بس، كلش حلوة ونظيفه. انا احب الكتب كلش هواي. هذا الميز 125,000 سعره. هذا المرمر ال counter 250,000، واللي بصفة الثاني هذا ب 200. هاي مرجوحة تعش العصفور على 40,000 سعرها، بس كلش نظيفه. الجمعة الماضية كانت الزيارة فالبضاعة مو كلش قوية، هالمرة جايبين بضاعة كلش حلوة. الزوج على 25,000. شغلات تحصلوها بهاي البسطية. شوفوا هذا التليفون، منو بيكم حافظ رقم تليفونه لحد الآن الأرضي؟ اللي يعرفه يكتب لي بالتعليقات. هذا على 50,000. زين، تلفزيونات قديمة، راديوهات قديمة. هذا تلفزيون على 50، هذا على 50، هذا على 15، هذا على 15. تلفزيون قديم، يعني كلهم national قديمات. هاي علاء الدين بيش؟ 25. هذا شلون سعره؟ هذا فيلمس قديم كلش راقي. هاي كاميرا قديمة، شغلات كلش قديمة. لان الساعات بيش؟ على 15. ساعات على 15,000. بوتي، كل شيء قديم هنا. شاب الله يرزقه يبيع هاي الاغراض على 1000 وعلى 2000 دينار. ذني في سبل القامة ب 1000. شاكوش بيش؟ شاكوش، شاكوش 2000. ذني مواد الانشائيه. 500، إيه. 500، ب 1000 ونص، ب 2000. الحكي يقول متابعك واشكرك على هاي الجولات. انا مشكورك عم على متابعتك. اي والله أشكرك. يعطيك الصحة والعافيه. اشكرك. ان شاء الله عجبتكم القناه. اي والله اشكرك. اليوم سبحان الله شوية اكو هواء بالجو، شوية جو كسر، مو مثل باقي الايام اللي راحت. علي ارخص قرطاسيه يمكن حتى ببغداد، مو بس بسوق النهضه. العالم تتعنى عليه بمناسبة الفصل الدراسي الجديد، الله يحفظ اولادكم. اقلام، مساحات، دفاتر، كل شيء تريدون موجود هنا عنده. هذا 500 حجر. نص درزن ايش قد تاخذ؟ على 4000 دينار. حجي الله يسلمك. تابعنا بالنهضه وبالعمره. بالعمرة متابعك بكل مكان، حتى من تروح السوق الغزل هم متابعك، يعني كلش فرحان بيها. الله يعزك. بأمانة. ما متابع غير بس انت. الادوات الاحتياطيه قبل ما توصلون للمثلث يم الملعب كلش هواي. ستيرن مال انتر مال كي على 40، المبرده الوحدة على 75,000، يعني كلش نظيفة. اللوحات الدلاليه ترحيبيه تحصلوها هنا على 15,000. عندكم هذا الشارع المعارض هم بيه خوش شغلات. عندي مال دشبول على 3000 دينار. بالك واحد واقع ودا يشوفوه. سيارة كلش نظيفة على 75,000. جهاز الجري هذا ايطالي 125,000، نظافته متوسطه. حبيبي الله يحفظك، شلون صحتك؟ واحد واقع وجايين عليه. ثلاث قطع 225,000. السك مالته متر ونص، هذا 200 وهذا 200,000. هذا الميز التركي ويا ست كراسي سعره 100,000. ماكينة ولدن 250,000. كم هاي البوفية القديمة الأصلية الصاج 150,000 سعرها، على 150,000. هذا البانيو على 25,000. زوج الدواشق ذني على 75,000. هذا الميز على 60,000. هذا ب 150 ثلاث قطع. هذا الثاني 150 ثلاث قطع. ثلاث مترات 250. هذني 200، 125. بايسكل بناتي كلش حلو على 100,000. هاي البنكة أصلية على 60,000. عمرها 45 سنة. ويلي. هاي الشرباية على 40,000. سجل باناسونيك national هذا أصلي على 50,000 عرضية وعلى الفحص. بصراحة شو وقت آخر مرة جيت بيها سوق النهضة؟